قال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى: قال القاضي أبو بكر محمد بن عبد الباقي بن محمد البزاز الأنصاري: كنت مجاورا بمكة حرسها الله تعالى، فأصابني يوما من الأيام جوع شديد لم أجد شيئا أدفع به عني الجوع، فوجدت كيسا مشدودا بشرابة فأخذته وجئت به إلى بيتي فحللته، فوجدت فيه عقدا من لؤلؤ لم أر مثله، فخرجت فإذا شيخ ينادي عليه ومعه خرقة فيها 500 دينار، وهو يقول: هذا لمن يرد علينا الكيس الذي فيه اللؤلؤ. فقلت: أنا محتاج وأنا جائع، فأخذ هذا الذهب فأنتفع به وأرد عليه الكيس. فقلت له: تعال إلي، فأخذته وجئت به إلى بيتي، فأعطاني علامة الكيس وعلامة الشرابة وعلامة اللؤلؤ وعدده والخيط الذي هو مشدود به، فأخرجته ودفعته إليه، فسلم إلي 500 دينار فما أخذتها، وقلت: يجب علي أن أعيده إليك ولا آخذ له جزاء. فقال لي: لا بد أن تأخذ، وألح علي كثيرا فلم أقبل ذلك منه، فتركني ومضى. وأما ما كان مني فإني خرجت من مكة وركبت البحر، فانكسر المركب وغرق الناس وهلكت أموالهم، وسلمت أنا على قطعة من المركب، فبقيت مدة في البحر لا أدري أين أذهب، فوصلت إلى جزيرة فيها قوم، فقعدت في بعض المساجد فسمعوني أقرأ، فلم يبق في تلك الجزيرة أحد إلا جاء إلي وقال: علمني القرآن. فحصل لي من أولئك القوم شيء كثير من المال. قال: ثم إني رأيت في ذلك المسجد أوراقا من مصحف فأخذتها أقرأ فيها، فقالوا لي: تحسن تكتب؟ فقلت: نعم. فقالوا: علمنا الخط. فجاءوا بأولادهم من الصبيان والشباب فكنت أعلمهم، فحصل لي أيضا من ذلك شيء كثير. فقالوا لي بعد ذلك: عندنا صبية يتيمة ولها شيء من الدنيا نريد أن تتزوج بها. فامتنعت، فقالوا: لا بد، وألزموني، فأجبتهم إلى ذلك. فلما زفوها إلي مددت عيني أنظر إليها، فوجدت ذلك العقد بعينه معلقا في عنقها، فما كان لي حينئذ شغل إلا النظر إليه. فقالوا: يا شيخ، كسرت قلب هذه اليتيمة من نظرك إلى هذا العقد ولم تنظر إليها. فقصصت عليهم قصة العقد، فصاحوا وصرخوا بالتهليل والتكبير حتى بلغ إلى جميع أهل الجزيرة. فقلت: ما بكم؟ فقالوا: ذلك الشيخ الذي أخذ منك العقد أبو هذه الصبية، وكان يقول: ما وجدت في الدنيا مسلما إلا هذا الذي رد علي هذا العقد، وكان يدعو ويقول: اللهم اجمع بيني وبينه حتى أزوجه بابنتي، والآن قد حصلت. فبقيت معها مدة ورزقت منها بولدين، ثم إنها ماتت، فورثت العقد أنا وولداي، ثم مات الولدان، فحصل العقد لي فبعته ب100,000 دينار، وهذا المال الذي ترون معي من بقايا ذلك المال. هكذا ساق هذه الحكاية يوسف بن خليل الحافظ في معجمه.